بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله هنحل مسألة 10.1 شير بارت من كتاب بروفيسور ألان ويليامز في الجزء الخاص بالبيرنج كونكتورز. نشوف إن شاء الله المسألة. example 10.1 بيقول لك bolts in shear and bearing with deformation as a design guide. يبقى هو حاطط الديفورميشن دلوقتي 25% انش. بيقول لك الكونكشن شون ان فيجر 10.7 هو عبارة عن دبل انجل كونكتد مع جسد بليت. الزاويتين باك تو باك بينهم جسد بليت، كل زاوية 4 في 4 في 7/16 التخانة بتاعتها. أما بالنسبة لجسد بليت الوسطاني اللي هو 3/4 إنش، وبيقول لك إن أنا عندي 4 بولت جريد A490 اللي هو تايب بي، وال3/4 إنش، وسناك تايت اللي هو راجل الناس اللي بتربطها عن طريق السبانر اللي هو يعني ما بيزلش فيها حاجة يعمل لها بريتنشنينج، وبالتالي فالنوع ده اللي هو البيرنج تايب. and threads are excluded يعني تايب X، يبقى هي B تايب X from the shear planes. Deformation around the bolt is a design criteria أو design consideration, and the bolt spacing is as indicated. إن السبيسنج في الوسط 3 إنش، وفي الإدج 2 إنش، والإدج للجسد بليت 2 إنش برضه. Assuming that the angles and جسد بليتس are satisfactory، يعني بيقول لك ما تحسبليش يعني بالنسبة للزاوية زاوية adequate وجسد بليت adequate، يعني ما ترجعش تحسب لي تاني الديزاين او التشيك بتاع التنشن ممبر اللي هو فيه فراكشر باي ييلدينج وباي التيميت والبلوك شير. كل الحاجات اللي هي الحسابات الخاصه دي اكسكلودد. المطلوب منك ان انت تحسب الشير والبيرنج بتاع البولتس. نبتدي ان شاء الله بموضوع الشير. عندنا الجدول تيبل G32 اللي احنا اتكلمنا عليه المرة اللي فاتت، والقيم بتاعتنا احنا في جروب بي لان احنا عندنا 490 اكس. يبقى الاكس بتاعنا فين؟ اكسكلودد اللي هو ده، اللي هو اعلى شير واعلى شير فاليو اللي هو 84، اللي احنا زي ما اتفقنا بنحسبه ان احنا بنجيب ال 150 في 0.625 في 0.9 يديني 84، وبضربه في 8/10 اجيب الايه انكلودد. طب انا هاخد الجدول ده اهو، نحسب بطريقتين. الطريقه الاولانيه بنستفاد من الجدول، بنحسب منه ايه القيم بتاعه النومينال، وفي نفس الوقت عندنا الجدول 7.1 اللي هو المخصوص بتاع الشير. ده بيدي لك القيم بتاع ال ار دي والاي اس دي لكل مسمار، بتضرب في العدد وبتضرب بتشوف عدد الشيننج بلان، هل انت سنجل شير ولا دبل شير. فبيرمز بالسنجل شير بالرمز اس وبالدبل شير بالرمز دي. يبقى انا لو ابتديت بالتيبل اللي هو تيبل 7.1، تيبل 7.1 بخش عندي دايمتر 3/4، وبخش على جروب بي لان انا عندي اس تي 194، عندي اكس، امشي كده وامشي كده مع التقاطع ده يديني الفاي ار نومينال. يبقى في حاله ال ار في دي عندي 55.7، القيمه المجاوره ليها هي 37.1 زي ما حضراتكم شايفين. ادي القيمتين اهم، وهنصلح ده.
يبقى هنا دبل شير. اوكي، يبقى 3/4 انش دبل شير كابيتال بي. يبقى هنا 55.7 وهنا 37.1 ده لكل مسمار. عندنا كم مسمار؟ عندنا 4 مسامير. يبقى في الحالة بتاعتنا هضرب في 4. 4 في 55.7 يبقى 222.8 و4 في 37.1 يساوي 148.4. عايز أشيك على الجدول ده. ميزة الجدول ده إنه بيديني الأريا، فأقدر أستفيد بالأريا. الجدول اللي فات كان بيديني KSI، يعني ستريس فورس على الأريا، وأنا هحتاج أضربه في الأريا، محتاج أضرب في العدد، محتاج أضرب في الشير بلينز. يبقى من الجدول عندنا 84 تايب بي في المساحة اللي هي 0.442 نومينال بولت اريا، في عدد المسامير 4. عندنا دبل شير باك تو باك، يبقى الشيرنج عندك 2 في 2 يبقى اديك 297.02. ده لسه ما ضربش في اي معاملات. عندي الفاي بتاعت الشير 75% في حالة ال ار في دي، يبقى 75% في 297.02 يديني 222.77. وفي حالة ال اس دي باخد الرقم ده واقسمه على المعامل 2، يعني نص مضروب في 297.02 يديني 148.51. نبص على الارقام نلاقي ادي 222.8 وهنا 222 almost 8، يبقى approximated ل 223 في حالة ال ار في دي. وفي حالة ال اس دي عندي 148.5 و148.4، يعني كان بيابروكسيميتد ل 149 كبس. يبقى بكده يكون الجزء الأولاني من المسألة الحمد لله ربنا أكرمنا وانتهينا منه. المرحلة الجاية اللي هي نحسب البيرنج والتشير أوت والقصة بتاعتها. أشكركم والسلام عليكم ورحمة الله.